38 دغا الهيئات بيان سور اهل القرن الولايات الجغرافية اللي يمس ياخذ في الصل استرقيت أول نشوف لون نشوف يسون سخم يدلس رحمن سليمان يمكن أن نومي دونك يدلس السبت لونا نسد وسد أسالك donc chaque samedi nous vous proposons une conférence de débat dans le cadre du café littéraire qu'entretient SDM Presse. Nous donc un autre thème qui concerne la littérature d'une manière générale. Donc c'est le dernier jour de la célébration du printemps berbère qui a duré donc près de 15 jours. Comment ça y est, les interclasses, les inter-CEM, des conférences. Donc, elle commence avec une projection du haut de la colline oubliée de Brad Tejmilt et Bouguermouh, et Abdelrahman Bouguermouh, Yafou Irham. Donc, c'est lui le réalisateur du film. Le film, donc, c'est aussi le titre du roman, Moulid Mamri, où Misma la colline oubliée. C'est un livre quand même. En le lisant, le film en le regardant aussi. Donc, ça, nous de Metz, Hassan Halwan, ex-cadre du HCA, c'est ça? Non, c'est lui le cadre. Donc, Hamid Bilek, donc c'est lui l'ex-cadre du HCA. L'Imioula, Mas Bilek, il donne les traductions de contes. Donc, de petits contes, et Halwan, enseignant, PES, c'est ça? Non, enseignant à l'université de Tizi-Ouzou, langue française. Voilà, enseignant de langue française. Il est aussi auteur. Le roman qu'il nous a proposé, le titre est El-Rer Ayushin. Donc, Blanan نساعدي directement أول mais celui-là مداوين أول في la colline oubliée après Hicham dans le sujet de la conférence يردوين أول غرمان أن صوفي سوان سخامي لسحمد سليمان. تنبيه هنا زوجيا الصفحة الأخرى اللي نرجع عليها كيسوقس قسم على السنة المدنية ديالي وكان مسؤول دابا لاغفو كاين غير تسمات غير كاين كتاب زوارث السلام تاع زوارث تتفرض ديال الفيرس خاطر كايدي يدرس نديس قال نسي وبار سالين الدور إني سازار هذا اللي سازار سكرب وين يتسكرب وين كاين لا وين يتسنى مع الفيرس نكون الدار ما كان يدان سامي ذاك الدان ومان كاين الدان دايدس دان سامي مي داير لي صوت السكين ذاك كاين ناس بيلاك ايوا كنا المسألة في السكينة اشو راه المسألة في السكينة اش ندي يبريد اش ندي بوين يبريد غير السكينة اش ندي بوين تان كانت ماليين غير السكينة ما المسألة تزوال شو السكينة ستيل مانيس قام داير يوران ما المسألة في السكينة التسكيلة الفرنسية التسكيلة الجزائرية التسكيلة داين يوران أمارو داين يوران دي تثلي داين يوران دي تمورث بعد مسائل في السكيلة تمورث لا ليتيراتور فرونسيز اخترت لا ليتيراتور فرونسيز لا ليتيراتور ديكسبرسيون فرونسيز لا التسكيلة العرب لا التسكيلة التسكيلة مزيغ اختار ولا المسائل في السكيلة إلى كانت تزوال شوتس السلام غير رئيسا يتسوارو زكينين زك قارنا كاينو نوريالا ويبقى التسكيلة المين دي بالغورون باغت يكبدلو نبي كنتسكيلة زكينين اي نوريالا ويتسونا حساب التسكيلة اي نيوران امام تمدياز امام دمزقون امام دونكالم امام توليسين الصنف مرة يكتارو المدن ما إلا تولي تقويل النيل
خلاك تركز نتسكلا انا مدولات خميله ماشي نقول يا حبيب ذاني قلان خاطر زيكني ثلاثينا كيقولوا نتسالويه راه نعرفي غادي وين كاين كيماويين ما كنت ضرب تفريق كل سواد على مداكيا وقال لي لا نقول ثماوي ثما كني نقول شي ناس مزروي كنت سالا انا بس ما كنت سالا ثغرما اخطر سالا السينما اكيد دكولت بعد مسلم في فرنسي تقرا لك تمثيليه موليير تمثيليه في الانجليزيه تقرا لك تمثيليه شكسبير في الالمانيه تمثيليه جات تعرف لغه الضاد ولغه القران كانت سينا كانت ديكاتي مغبا كاين اللي تيجوجيلين توجه وزاره راميك ونسالم بلا ثبور ورورينت ورتوالون تروح نتقارن مدن كانت تكنيك ريبل نعاونا المين سي رولون بارتا ساول سكواسن تزوال سكواسن سبعين إيا ودن تمولي دوك نامي كنت سكلاس تيمالي سنامي كلا زيغ ماما أين كتسالون مدن أين كتسالون مدن سيت موشوها غير في مدياس غير وين النظام غير سنو الفوم خاطر سكلا لا سنو الفو تيماليس من إلا قد خلق إوذا مني أسنتفك توداف أسنتفك أمكان أدريك الجايدين أسنتفك التاليث الجايدين سينا كنت أتسادي لكني أسالوني إن ظروف مثل يانان سيتا زوارا غير ثكرا سينا كنت تكسنو الفوني فسكلا ميلا نعاود ناني كيف إلا ديكرا زيغ ميلا دي تماويه أكيد فرام يونس كيسي مورا تمورتا كاين فريق بوادا إذا كان أمادو كومبا سمزورو ميقاري شمسا غرباز اسمين يقاس فرانسيس ما كاين غرايا كليا اسمي كوفا تقصدني تحكم كذا كليا اينو مقارا كاساكي لي كونت يونيفرسال وزرا يونيفرسال ما عندي كاسي يونيفرسال عندي كاس غورنا ريجيونال وزرا شو يونيفرساليتي انا ويونا نهضر بلاش دكا ماشا يبيك زيغين كنت تسالوني لكن يقرا كاس فرانسيس ديال قرات بخالص باش قرات لكن كنهضر نسلو 3 سنين زيد واش هاني تساوي هي ساعه تولد نكون اما تقصدني انا ني غارسيون اما تدي انا ني مغا اما تدي انا جامع اما تدي انا اين كيكو ضرونا كاكير ما تنقضى كني مسكنو انا نسيت اسفت اسميت نختسف ثروينا شو لستنا شو لست ديالها زي غير كنت تسالو المدن نساد دي تماوي ذلك صور الامل الكومبا في كتاب زوال بيك بدا يتسالو سميك بدا غادي يروني خرجوا تيموشو هذين غنكون انا بيتي مشو هنسني ديال الحوت ارجو ولا نكري تيموشو دارا اكيد داروا ولا نكيني تيقول كيس فرانسيس خاطر نغاون تزوارا نوريت ديال التمثيليه كيف نتاني تاكيني enfin وسمت نكون انتو بالتمثيليه ندير التمثيليه تكنيك يورني ميدا تسال كوني خاطر ما الا ماشي التمثيليه تكون زميره التبين أين على السفكر ذنكوني ونزمير على سن السبيب بيتمسلي على سنين غير مسلي تاديني غير لكن نبغى تديني الناس قراص حمد شوقي كيون كبرسنيس الناس قرنية عرفت تعرف الناس قرنية تعرف قرناس تاي قارف والزميرة والتلوارة الناس وحرثة وقرنية سنين لا ماشي ديال المسليين لا الكويت مسليين الكويت تستخدم ديما ولا نيس إلي 3 أوقات. نعم سينا كي تسمير بلاد تغالوزان إتسكلام الثيماوي أما صوري مولانيس أما صوري القرانية أنا خطأت لما دما كتب سفيرنا في مشوهات الزورة ماشي يوران ديال الفرنساويين إلا ذاكين بابلا غير ذاكين لا غير إذا كاين هذوك الماكلات داريت تبعتي ساباس جمان داك وما تمسليت النيم ديالنا ما تيمشوها إلا ديالنا جمان تنتي دوران تنتني ساني سوينا ميم dans le cadre de l'anthropologie نهني الوكنا دي سين تيم تاع كبيراق يتم تساسن يوسخادش ماشا سال كمان تجميل ترسنهم قرط تيمير سحباب رد في مشوها النير السكيمان لا فلاسن تاعنا في خطر ولات ان كانوا يتجان دي سوكونتي دي 63 ديال العراقيلات ان كانوا دوران سي لي كونت كابيل زينيتي اللي فهم ديالهم 63 الدوله العياضه جون ماري دالي دوكاليس نعم كاين اللي ذاني نزورها نمشوا هنيا سينا كنت نكوني سين غارزداف الى دوين ديالنا الى وين ديالو الفن الى وين ديالو غادنا بهذا الحديث سينا كنت
أكنا نارون أكنا نيا داشو التسهيلة ناس التسهيلة داشو استزوار التسهيلة ذات تزوار داش نلفو أسنلفو أولا مني لو بيرسوناج قرصت فرانسيس دي بيرسوناج دو بابي وين درن وين كنا يدز مسلاي داخل البوتليس ماشي لا مدانا باش تشري كيما مثلا دي زوج حوالي التصل اللي كان ديالنا اين كيدير قاره في القريه اللي كنت وليت تقول لها داكشي اللي غير يديسلو الفال ودي كيما كنسير كي تبدا تشنو الفوت هذا سكتو داريس سكتو ان بوين دو ديبار اس كيبدو عندنا حبصه هو كنا دايرين داك خص الدبي وكيت تاكيت تزوالو سنو الفونير سينا كاين تاني سنو الفوت لا ديمونسيون استيتيك الشباحه بضريس الشباحه بوال اما تم دياس تسكلا مره اما تم شهوت اما تم دياس اما لينزير اما داينيون اما توليست اما دونكال ما الا ولا الشباحه بوال داخل ماشي دونكال هادي هو الليل النظام هادي هو الدبريس والسنان هادي هو البورتاج داين النظام مي كنا ديال التسكيله لا بروميير كونديسيون الشرط مزوار هو كنا ديال هادي هو الدبريس السكلال الى اختزوارا ماليسا لا ديمونسيون استيتيك مولي شبيحه مولي كبير سينا كاين الكوذا من النير الشباحه النير ماشي الشباحه بوال كان يوال خاطر الكوال الا وين ديبانا الا وين يفرق في الوال الا وين ثوالير الا وين خاطر ثاغورين اسمها ثاغوريس لان بليزيور نيفو دو ليكتور الا وين كنا ثوالير كانت زواره ما تدبر الغلط تبدي وقت حتى وين يدير النكس هذا اول النيل لازم فلاس سينا كي انت اول النيل كل يوم سولا بخير تمسدو كلو دي وكل نتفا تافيا دي وكل نتفا تكتيل ماشا في تكتيل نيل في اول النيل دا شو يفرق خاطر اول مولاش السبب بدارا اي نمور يزميرا مولاش السبب بدارا اون ديمونسيون سوبليمونتير اون بروفوندور سوبليمونتير اون ليكتور اون بروفوندور لان مقارن اتغرب غير ووال اللي رونتخ لي لين اللي جاري غير ووال اللي غير سكيل مرتنو دارا اللي كنا ما يوصلش ولا نفيسل هذه هو القسم يشبح وصافي وميت غاس ما يشبح ولا رساله يسوي النظام فيه الشبح انا نساتيرا تسكيلات ثلا الشبح بضريس يلا ونمكن زبارو لا لينو ما النظام دمت الساكين ادريس لو نيوان ولا ما اي نظام مرسو نالبر كامو ادريس يدور كامو l'étranger ou la ministre de Merceau il y aura le synodagien كمان داود يفكيس توداف النظام اللي بتمارسون نير اللي مداود منير يعاود يزيد هاك النظام يغال مارسون كونترونكات سينا كنت لا تودرس النظام نتاع الفيروس غافينا كمال داود خاطر مازال يلتكلت امثل واش لوليس يلتكلت هذا السبب زي إلا وين يفرد الفير وين كنت صرت قبل كنيا إلا وين كنت ولا تلك التمسؤولات إلا وين كنت فهمت لما أنا المدرسة تلك النظام أتفجع إلا وين النظام مازال رتو في دار مازال نضرب في الناس سي سا لا ليتيراريتي ما يلا ماشي يلتك اللي كتخرج أتفضل لا اون ديمونسيون سوبليمونتير ما إلا ولاش نشتمل سو ني با ان تكست ليتيرير دونك إلا كاتيني اون بروفوندور سيمانتيك لا إلا ونا مكنا نزوارو لا لينو ما كنا نصي كل يوم تزمركس إلا وين يغرا كان يغرا لو فيس دي باب يا كان دفود من يشوف لا تقصد الفرولو أمشي كروح هناك أمشي كروح صغار اسمي مشطوع أمشي سلام تسلم دوكالي يسافر ثروة سلام خالتي سنا الناس يوذا من ياكل يسقط اجتهاد ولكن هذا كان زوار باش بعد ما الساقي لو فيس دي باب بعد ما كان الساقي غاشي هو هذا سيني غتساتو دارت القضايا اللي تدارت القضايا ديك السكواس اللي غير ديال فرعون داك الشيشه مشطوع سكواس 25 ل 30 حتى هو ما كيدار سينا كاين تزمر سينا غتشوفها ان سافوار انثروبولوجيك غتشوفها ام كيتسينير المدن ام كيتمسلاي المدن ام كيتمشودو نكالسن ام كيتمحبابا ام كيتناغر نشتنا كلي غادي تجبد السكوت غيسني ولكن لما ذا النظام تغوري النظام يوكلني غتشوف غادي تسالشني سينا كاين تزمر تدمر الساقي وقال لي قام التمازيغ مالا داكي المال التمازيغ ادمرتنا ديك الكودرا سنين غاس فرانسيس تيكورا اتنا شحال هو القبيله ديك السقش داخل اتفضل داير النظام
هذا ستيني ليها الهضره ساكين ورثيورا لا مي فرنساويين اخطر زعما ماذا ستر ذاك الوفا في نقشتيلات ما يدسمسلاي فرعون يدسمسلاي في كوفان ما تسفير لي كوفان الاخر اما لي زورب دي جورجورا ما تصوضوا لك ما تصوضوا اسمه هذا باقي كوفان نادي ديك شنو راه كيقول بالتصدر هادي ما يغرقوا فرانسيس هادي نادي شي دي كوفان كي لي كوفان هذا شو دي كوفان في السفاره دونك ماشي تسوق سوالو ماشي خطرونا كنا مثارود الى وين كيتسالوا اللي يتحقق بلي وين كنا غير غادي يفهم ما الا ولو اللي يفهم انا دونك ماشي تسوي توريخ دونك وين مثير غوايه سينا كنتونا كنو مثير غير خدنا دي غايه غير توريخ ذا شو يدي سوين ديالي خاطر ستيل تسالوا المدن باسكو حرفه الى وين دينين ما نفير ونشتني الا وين النظام اللي تساوين اللي كيرن اللي غادي يزورن يوكلني ادنالو سوينا ادنالو يسهل السكين يوكلنا ادنالو ستلتين اليوان باش ذا شو دا غير وين اش دا غير وين شو دا غير انا لو استمازيغ كل لا مره استمازيغ ذا شو دا غير وين ساشتني تما شهوت النظام تاع المسلك لازم قبي وياه سينا كاين بثيرا الا وسينا اسمع تعرض راه سكني بويلي اكني يبغي لي غادي يحس اكني يبغي لي يحزن الا قال في ديج دكوليك هذاك ديج دكولاغي شو تنفتيلت مي لولاش تفتيلت النيه غتبغي شو تنزل له الا شو توصير الغسل ما الا دونا في مثل التبوره ما الا دونا ذاك الكس هذاك ديك الناس ماشي كيرا ماشي تسهيله تسهيله في الديغال لا في التبوره اكشمر السماضه بالنظام أتكشمر دكولا بوينك نديوران أتكشمر غرثال اللي فيك خضر تاع اللي فيك أدي السنتيم دا النظام تيمور النظام سينا كاين تميت السنتر الشنين هذا شاد وديك يوكلني غاتيجي غادي يجي هذا الشنين أخطر سكر بين نقارن بالدن ذا الجهد ديال السنين الجهد اللي غادا كيرنو لكن لا اللي شوتو سير مني ماشي غير يوكلنا ديالو سير مني إلا خاطر هذا كيشترو إذا مني إلى الآخر أتيري نو ساتان كونيفونس هي وذا لو بيرسوناج كنت وين في قارب ما إلا مور في الفضاء غنشوف نزلو كلنا ما إلا مور الصدارة شو تبسا كي كيقولوا كان تيرزدو شطوف يقول لك هاون ما إلا مور شنو الزميرة أتيدي إلا كني دارتسا لخاطر إلا كن دارتسا ذا مديا ذا بريد كيري بردان يزمر ديالي سينا كي توغلا راني غاوز على الصنافة كلها ديال السكنة يوكلنا دوغال كان ساساغي لا ني غاوز كلينا شو غادا 20 يبرير شو غادا 20 يبرير يدو شو دابت سكنة 20 يبرير تسوانا ذا الحفن مثلا توغالي لي وغال المدن ديالك السيدة السنسة استغار ما نسى استمزلايد نسى اللي سكواسد دايما يديرونا 20 يبرير خاطر ثورة ما إلا تودا في قراص الشيخ خدام لما غادو تشيكا هكا كيما مثلا كانوا المال يعيش غادو تشيكا هكا كيما طابوش الطيف كيلو بتخريص البورو نشاد داك سيزي كنيبو يدير الحال المروف نمشي غادي يمشي لكامل ماشي إلا وين النظام لا تودا في النظام لا إلا وتشي كيمي بابو إلا وتشي بولاغ وتشي بولاغ يوكلنا دي يتولاغي ولا غادي يجهد يوكلنا دي يجهد إلا غادي يغنك يوكلنا دي يغنك إلا قطع غرمينو كان سلايتينو إدرسينو أثني ديرخ سينا كي تشد إلى القري يدرس أكو تسكلا القري يدرس أكو تمسلايت ماشي لينا وندير ياخذونا خاطر تمسلايت ولاش تمسلايت بوبا يدرس تمسلايت بوبا يدرس يا اللي نزير المادة اللي نزير كنا نقرا هو اللي كيغادر يوش اسمها كي نحرر اليوم وشوف تسنقات الرض نقرا لها ريوش ريوش خاطر ديما توقعت باش نديت ما إلا ذاك تصبح رسول ما إلا ذاك ذاك روضات ذاك يخوان ذاك يبان إلا وذران ما تقطع بينا ما تقدوش أنت فتوذا في نكبوش ديما لا معنا المرفيز رانا وقالوا نسينا لا تخبيري تشوف سني روحنا ما يلوش فينا شو اللي قالونيس يلي نزير يلا واه نقرا ديالتي كلت نقرا ما ذكرنا كني الخوان قام نسر ربي قال له مثلا نتا ذاك يغني سر ربي قالت له تسوي المدن
المرة تاعنا النوض دار في الدار نقرب شتا نبدل نروح السابني ذايك صار الساب ربي ما سكوت تدوس والنوز سكوت في الدار مانيش نبدل قال لك تيغورنا لا يقودو دا يقودو كان تيغورنا ما تقربوا ولا يقودو هذا وين كنتي مغورن يا الصباح هذه النارني مثلا خاطر ذا والني لان ديك مسلايتنا ذا والني لان ديك السنة أمشي دون مدن الوية أمشي هضرنا مدن الوية أمشي هاتي ذا تكتشر مدن والنير كل يوم ما كسر ستة مسلايت شنو هو اللي يدويس أخاطر يديوك ديك المسلايت أخاطر مدينة الإنسان مدينة بوشوها مدينة متياس ذينك إيدي جمان ذا القرون ياكي ويقارثني ويتسكتني أنا ميت بضرب ورنخ نكنين نو سوم لي ديبوزيتار غورنا غي تقول أما التمثيلية تاكي أما ذي الساكي نغور ما تكس التمثيلية إذا السيروح ما تكس ذي تنسو التمثيلية اللي تخدم وتسغي مالا أخاطر قلت كنت لو وقالوا مثل روح مسليت أتس يدسني روحا نقرر لي لو نهدر نثاق ذيلي إلا ونهدر نستقبيلي كنا نهدر نستقبيلي نستقبل شوال شنو هو التقبيلي؟ ما نتقبيلي يا المالك الشر ووال يا المالك الشر حساب كيدين واه تاكي ماشي تقبيلي ماشي كي تقبيلي ماشي لا وال كان ستيتي لا وال أول نينا تسقط شر مشات في الوال نير ثلا توت اون فيلوزوفي ثلا توت اون كولتور فيدلس تا فلسفي تكلين دوني مول السيطرة داست الحوض تمسليت نوت السيطرة سينا كين تنفهم زي غما غاشود دوني يلا اللي قال مسليت اللي يبرير وين كني غيشدن سيفلس سينا كين كيدير السنين إوا كنت مسليت هذا استزمير خاطر فينا اللي ذكرنا التمثال إوا كنا نمسلي في لسنت تقريبا فوق تقلية أخطر يونو خاكنين نجات صحاب القرون نجات تجايا أمين بوب يوكل المسلاية في المراكين تونيس مول نسدارة تعرفت نسد في فرنسيس خاطر خبيرة واحد سوق قادرة واش نخدم أنا ولا نفكر غير مسلايين وتسدارة تاع مسلاي يتخدمن ديما ولا نيس ها مسلاي راس نولفو مقول كان الساكين ولا لنا كيما ما يقول لك ودي نولفان أما التليفونات أما الإنترنت أما الموبايلات يالتيكل تلا قدفنا ولا جديد سينا كنت ولي غادا في الداكين شو هدفنا كذا ذي ميقار لا لونغ تاع برودوي سوسيال إذا نكونيا ذي مذانيك خدم تمسليت ماشي سكني دغيا تمسليت ذي مذانيك تيبنو سينا كي يالتيكلت إذا كان حديجو أديني راي النظام أين كنت ندرك ولكن إذا كان السلوف ولا هيجي إيوا كنا تسنولفو ذا ولا ماشي بدنا كل زمان تسنولفو ماشي وين توفير هذيك راه كاين الصباح كاين حقا ثقيل هذا سمينا كذا خاطئ إلا الوكال إدي تسنولفو الوكال يتسنولفو إنا شو ثان فسوالا ذوك اللي يتالو أشو غير وين يتالو خاطر وين يتالو يسوهون إلي ماشي سي اون كيستيون de propension à donner vie إيوا كي غادي يسير ولا غيس أين كنيون اللي هذا اللي أدي سنولفو تودر خاطر يلتكلت مالا دارو داريس أما كنا تسرستو كتمثال أنتي تسرست إوا كي لازم تتزاد سيوسيا أنتي دارو سيت تو مي أين كيني غاد سنولفو دي يردد في يمانيس يقطر في يمانيس سينا كيت وين كاين يتسالو ساكي بعدا كاينين أينو مقابل فرانسيس لا ليسونس بويتيك ساكي بعدا كاينين يونو مسلاي أنكاثي دينير كاينين لارجوس فرانسيس نتي دير فلاني ما ينفي يوغو قبلك ما ينفي لامارتين قبلك ماشي تكتشد الكارثه المشاكل او هذا الصحف تكتشد تاع فرنسيس ديال يوغو فيكتور يوغو تشد الصحف تاع فرنسيس اكن غير وانا غريت وتنسينا لك انت ما ينفي نتزعم كا كي قال الحال قبل ذاك نقول سني تعرض ذات سنه قبيلي نعم ثمازك يوكلني ما تجهيد تزميري وكذا تفريد السينس إلى قو يارون يس خاطر ما المسلاي تسيلة تمازيغ تسيلة تمازيغ ماشي بين كان يونان تمازيغ اللي يقولوا بهم قال ذاك كمية وسنة قاعدة المثل سوى الغد قلت اللي ذاك كمية
ثلاث مسراي ثلاث سكلا مازيغر إلا سكلا يوران مازيغ d'expression amazigh et de la littérature amazigh. ما بندم أفولين مدوروش أبيلي دو مادور يوران تقريجي نص لاتيني ماشي دابا زيد ديكورا ماشي غير كديورا غير كنديرنا نتسنى درت مدوروش تيجلس نسوق راس أرز كالي شويا خاطر مختار لك سنة كل سنة نتعرف في شوين المير يقضي من إحرور نبذنا سينا كي كميلا نتاكني أين كنديرنا أين كنديوي أي غاس ميلا ماشي مسليتي في ديالنا خاطر كوني لو ثانو بيسيزي كيكيس سيزي كنتدو دير بيبل نحمل ندو دير بيبل ثمسليه ديبغون أنا رويس نتسي مالنخ نداد من الدل أني نتسي مالنخ سينا كي ما المسليه في السكيلة سكملوا تفرعون ماشي تسكيلة تمازيغ Pharaon, je me souviens quand c'est ce daté d'hier de ma première entrée à l'école, je fais Ramzon Derolin, je fais Ramzon Derolin, pas Béli, il dit à Francis. Il se cesse à Wallen Francis, il Kavelitis. Est-ce que كان الجلاب اللي نشوف لا هذا كان قبيل الدواس شوف لنا ستيت فرانسيس لما انا هو اللي كنت فرانسيس دوال كساس هو اللي نتكلم وين هذه ما صح اما غبار ما تصفق غفاينا كيميوني سينا كي تدي من وين ندوس نانتا اسكو سنين فراول ماشي تسكيله مازيغ تجاوت ماشي تمازيغ فقيه تسكيله مازيغ تسكيله لنا هذا شو وغانس تمساين اي يونس فرانسيس اي يوراني الزايرين ناس فرانسيس ولا دي رومينوس خانا لا ليتيراتور فرانسيز دي رومين قالت لا ليتيراتور الجيريان ديكسبرسيون فرانسيز ماشي تا فرانسيس فرانسيس تقول ما نمشي تا فرانسيس سينا كيت ثلاث السكلا يديو ذال سي وليدنا ثاني تاع الدرداكي سي وليدنا ثاني رشيد عليش فلسيا فوربي فلسنيا فوربي سعيد سعدي غير كذا كتالو تورا عطاسي كتالو تورا غنقرمو دار لي ساكين نبوي ما جيش عاشورين ولا بنتي نقرو سلاك كان يدفع انا قبليس شوف هذا الكيلين نعم سكيني غير المدوى كيما شوغا زوال كيلين السلام فرانسيس اسمي كرات او من صغار تقبيلي تقبيلي مثلا زيد كشميتي باغي فراكسيون كبورتي مارس خاطر اليوم البوم قال وين غرانس فرانسيس ورتيبو ذي بس يديو على الرسريس يغرا فرعون فرانسيس ماشي فرانسيس ديورا ستيل تسوى فرانسيس ماشى ما مقرط تستلقي ماشي تا فرانسيس ماشي فرنساويين يغرا مع ماليس فرانسيس لي زاني 50 تسكوس 50 اللي سا لاغريغاسيون فرانسيس لاغريغاسيون ماشي شويت ماشى يغالدارني تقبيليتيس يغالدارني لازار مزوارو يغالدارني مزوارو مزوارو تسدر بوليفا كسكواسن 1890 يدي يبدا غادي يتسالوس مازيغ لو كور دو كابيل إلا سلمان فرانسيس سيتي ان انستيتيوتور عند فرانسيس يقول دا سلمان مازيغ دي سداوي في الجزائر ديك السدا زواره القرن العشرين ماشي موسط اللي بداو لي سلمان فرانسيس نشوم يوم التالي كني نخدم الكواليتا في السين نقارب الناروث ما تشبه وين تسمع حقين يوران اللي وانت قلت لك كني ميتين راديو نقرص حقين يوران نتقال شويه يوران نقارب الناروث الى قتلهم يا اليوم دايس اليوم داينو مكسمري وكنا ديك كيما سكا خطرين كنا ثارو الساكين ما سمينا راسك كل ساعه ساعه ما سمينا وصاوي الحلاجه ادي سواس 27 30 40 50 سواس نسير جداد ادي يكفل سوازانيس ماشي تشكوت سينا كي تني راسو دابا كيني لارجون كان يدورا انا عرضينا يوم دابا يوم باسا كيني مولي غدا امود توليزين سوفرافي في 2014 2014 14 بابا مازال نديرو لا نهار 2014 اسمي ستان فيروس سوفيتي سقاموني قلت موزغا ذاك انا كني
خاطر زرا ما سقاموني تيموز على والدي ورزوزو يا الرئيس اللي لسان تسوفو غير اثنين وانتي يوران وريت خلص وريت تساوير وين هي غير نرفض روحها هذه وينه سكت السنين سينا كنت ناس تقرا انا هقلا نارضي ما ناضكم قال لك سينا كنت وروغد ماشي مريغد خاطر ثيرا نتسف تراوث مقارب نتاعس اشوغا تزوار ما كناش روض الله سينا كنت بس تدير كادينير ام الدرياك اش هذا سيدي المدرسه خاطر ما درست سنه بس ما درست الشرحاض فدرت وتسنقر اسمها دار الحاجه التي ترست سنه لا يمشي ليلك بس قلت له وني بغا نتقرا صغار سينا كاين تماثلها هذا اللي كيتخدم المال اللي تدرك وتيقول لي نديري غايه في نبدل وانا غايديرها اكيد داتوني هكا سينا كنت ناخذ اسمها درست بوليس هلالي وفي درست اسميت سينا كنت تو فريس هكا كان سي الوال كان كيما شي لك يدير جاتي الحميد نسبي لك يفهم هذا مس فراس دا سيزريك تكسان ان اديتور تكسان زيد شويه قارونه اللي زايا ولسنا الاول القبيلي رسمي لي قاعده تصل القبائل تقصد دايري كذا خطر في السنه البريسيز وجد مس فراس هكا سوفرنتيد كان تزوار اسمي تساول اسمي لك اللي كاو داخل الفرق أنش فرح حريص يمديفا يتركب الدولة يدور مكك يعملوا السهيلة لا ما تصير حاجة أخذنا مساسك ستة زوارة نبدا كينا شغل في الدولة استمازيغ نبدا ثلاثة تريغوا اللي يصاولا اللي تيداروا هكاك تزوارة يسقسا ديالنا كبيا يونو من داكل ما اسمها الرحيم قراية تسيك بس ما راح يوسف كلا زيك لما لا يمثل سقاموني كان كيموزغا إلا كيبغي غير تشوف عيون مدرسين في القبائل قالوا لي تشوف المدرس هكا كاع غادي نسدو في الناس لأنه ما خالك نوراش كوليكتيف فينا تيجي تاع زوال سينا كنت يا ديون نعم سيزي كيو كسلمات يا ديون سكن الماد ديو يغال مقا يغال داركاس ولا ويس قريب وخلاف والجو بس كيما قريب لي فرض كما زاجو يا دادي داك نكو غير سي اللي غادي يجي فامي زرا سي كيما شحال سواس 26 سواس وغلا دار من تاع إلا كي ديك الصحيه اللي تغالي اللي كانت الموت يعني تحول الفضاء اللي ماني ندير غا ناس عندهم غا سكون تيتصرف راه فاين كما هاكي ماشي بدوغا فاين كما خاطر تموت تلاليف النظام خاطر ما دوغا تموت ماشي لكن الشوفينيزم اللي تروح تاس ديسبري خاطئ اينك نكو يلا اللي هنا اينك نكو نتسير اينك نكو يسنومن اينك نكو يزدغن اثناء هنا طف ماشي لا النظام اسمع خدمت دارتي مشروط والسلام مازال النظام ولا شقات صافي ما ديتوني السنتيمون نقول لك ولا كرا فدار تساوي دبل وكذا كيسالك كاين بلوزينات نعطينا تساوي داك اش طونطيش تي فدار ديال كاميون الشيو ديال كاميون بورن كل ديك التشاده وين ما داونا كاين هاولا تساوي ديك واش هذا 10 كيلو كل 5 يوث ما تيداول ماشي لحاجه نحتاج ماشي الخصاص ديال الخص ما هذاش كان دايرك دي فدار دايرك ندار والصبر حق الصبر والزميلات تستعرض صار أخي مربي ما تشكرني ذيلك ثلاثة كيل نعم تسنة نغاسيين أين كاكي تغالي نكي تغالا أمثال في غماني وذاكيل إلا قد داروا إيماني وتزوارا أثاروا إيماني وسينا كيت أتصم الذنوب دراك ما تسنة خدمة يقول تكيني في أمين مالوف أمين مالوف إلا يون مدرس يدرس يتمسلي في ليزيدونتيتي الماركيات يتمسلي في زورا يعني قال كشكلو ماشي مبدأ يعني كشكلو صار المسلك زورا نسيت بريس هذه قاضية ني كمدان موري في غارة مادي الحكومة دي وادي ولتيديرا ولتجهدارا يوكل لي يمغور يوكل لي يعني إلا قد يكس
يزور النيمس هذا يروح عليه حلفة خاطئ أنا إلى قزار نيم كي يبغوا يدير إلى قال يسو إلى قال يقيم إلى قال ثلاثة نتكيونا كيل إلي الصوغن أولي غد سيدا كين شوط بغلي ساكين سيدا كين حميد بيلا كيخدم ستة سوات يمكن كانت كفو خطر سجل غوال سيدا كي تهاكل السلام غالي يوسف قرر شد قال المستيد لاس كوم دقرا كان شو كانت كيتو بيثني قارنا كيني تقتو كيس نقارن تولا غيسلا نتمازيغ ودير ان اكستري تو كيس داينا تكسب قرغست مغرب السيال تقولي وين يساوي تسمس الفارض تفاتن سن كات سود ميسوك ميش النتسمو بولند الله يسوق لما دي السين غادروخ أثنتي تسرسغ دا يموس أثنتي توالي المدن يمير الزمم في سير تبولا في الزاد لما دي السنة أذارو أثنتي تسرسغ بكاعلاو ميكغو ميسا سنتي سل تيلاكا أثن تحرك سيلني أثن تتزاق سيازيد ميكسر سيبار ديس فلداس الغرس نتقد هذا سيني نتا أمكي يجرى سيني بردان اسمي غيدي يجرى فاسد واسمي غيدي يجرى ماتنيس تقربين يسرف غادي يوالي غاين يفرد يفيري غيل هذا سيمان هذا شحال سيمان أنا وريح سيارة ثوري الداي ولا يسمنيا في تجندهي يوفى الفنان دولة شناغ يوفى مالي سدين مشا يسدد يوغا يوم لا سنونيخ ألف دياوي البوليس ثبنا قماس على سيفكين يغني إلى سيفكان يغني بول استزرقاقين الفساد يتشاليسو ثدي أثيد نسرقو وقاد غمارني غاد الزمق فلاس داناري ود قروس وقاد خردي تسوغالا كان الجيكا نيسا غيولي أول تاكم دور نيتو شوية يتوسو في مغريوي شبحوا لها الكمينيا السود علاون سير قرن غا القرن الدخام روح غا الجيران مثال دايني يسالن بدري متسير ولا داينا لا تسرسر شبحيتي ساس دولة دي جيجي كلمة توفير نيخ والله أنا كيخدم ديك السنسويني مقارنة نيغ تولي تنتكر دي التلفزيون غيول إيمانيا النجيكا تركبي تستاولا أميني بيرني إتي تشوفها ما تبغي تاويضا مدان نغا غارسيو السلوك ضيفي هذا كيتشد الفلوس وقيت شفت انتم بيت سكر غيساكين نعاود مازال المسلي بس ما تبغى سينو المسلي في سكلاس ومثلا شو مازال سمات جراسة ولي حميد تنبيه المين حسن أزول في اللون مرحبا يسوى مرحبا يسوى كيف طرفيت خاطر الناس حلوان نعلم يوغا نسكر كلام نروح بيا كنيا سوري دوكا دونك نتمسفهم كتب ولا فين صحابي شاف فوالي اللي نساوي شو كان بين الأرض شو تسمى الله في دينيا ما هادي زوير ناس حلوان دي سالحة كبيرة يوثي يوث تيجي سجل يوثي يوث وارم بعد يمكن نضيف كرا بوالنا دارو ديفيرنس نتعرض كان كيحرصوا نتعرض الغار خاطر في ميليزا كاين الطفيلي تاعنا كولا لاسكاسيون سي الديالوغ الديبارات اللي من بعدها ثرا اللي فلكتوي ولا عينات اللي كان ما كان واحد في تزوارا ميو أقلق دي سوثي مزيغان العشيد المبرير داكور نتيميل الولد لما كنا الولد خطر ولد 8 ريال كان وسالو ثوري في تواتسون تفسوثي مزيغان توشدن نختار أحس مزمرت لي لكن ميلنا نعاود الثلاث 6 غاردين هاد التجربة القرآن سؤال يون مستوى القرآن مولود 12 عمر
إمام مولد معمر غادي شي سب تودار في سب ديال اختيار بريفيس هذا اختار بريد اختار الطاس رياضنا بريد سالفان لا بوليتيك أنا منو اللي سوف شكيانا ماشا يختار بريد الدوسنا بريد الدوسنا يختار ديال المولود خاطر يزرع هذا بريد الدوسنا يجزمرن هذا غيستدار السبوسين الولد الناس من هذا الولد وكان جندك ولد ثورة تونسون ولا مش حد يشبحوا سالو تجميع عبد الرحمن بوغاموا شو كان درس يرى ديال المولود 1952 سميت يوسف غرسني نسمع وليا الناس التصليح زران كسلان غيقران شغل بوليميك يلان دي ثالثني امشي تكرن والمقارن لي زانتيليكتويال ناسيوناليست من ثالثني ليماج مصطفى اشرف عمرو نمشي في ساحبي امشي تكرن ديال القديش ندير المولود عندهم ils ont tout fait pour le casser et voir خاطر ولي ثورة تونسون une période de 4 juillet, il a eu une critique عطاس critique الحال الثالث ورثني يعجب على الحال هذا سبرسيلي بو الى قبل كان ريلين امشيو يوران في التدريس في مناطق الناس ديفان على شال جانبيه انترناسيونال دونك غادي نتفلس effectivement heureusement quelqu'un المولود ساعات العصر دونك إلا ريزيستي يكمل المشوار ينس لا بوليميك كيف يتهضر يولد فلاس كيلوات حمد سعدي ما إلا ويغان ليسنس لا كولين أمبليماتيك توجد لا كولين بعد خدمت l'historique un petit peu de la critique numérique d'Ilan, du débat d'Ilan qui s'est défini en 1953. Et je vous le conseille, il faudra discuter sur la colline emblématique, ou la colline emblématique. Il se ferait fait de l'action en partage. Il se voit l'année qui يهضر جوستومون في المولود بتفسير دي مزيان يشد أونيا النيون يقول دا المولود دي 1952 يشد في تفسير دي مزيان سينو هو كان كيرا من ضرا في الزوال يقول كون حد سعدي إنك nous espérons nous espérons fournir un éclairage qui aide à mieux comprendre pourquoi Mouloud-Maamri a pris une telle dimension aux yeux de son peuple et en quoi la colline oubliée portait déjà en elle le printemps berbère. Déjà, يفطيو جنيو عام 80 يبدا تسيفاليزم دونك كنبغيو نعرفو في السلا ونستوضع خاطر نبدا المولد ثلاثيس سومثا يسبليت في يمكن وقت تصرح راه نقارن اسم زخي روحي ما عنديش الروح خاطر امذن ويزمير اللي كان استفكا سجسا الا الروح البنيه الصح سي لام دو لا سوسيتي دابا اي إزيغا يعطيك الصحة إزيغا سي لام دونك إزيغا وقال ولا قال تقلي يعطيك الصحة إلا قلت دونك بدا المولود إلا قديش شوية قديش يثوداتيس يقدشيت pour la sauvegarde de l'âme amazigh. من بعد ما نمساش طاح الوقت نزرد اللغة في الاسم ديال المولود في la sauvegarde de cette âme, la préservation du patrimoine immatériel, parce que كنزرع لكن
تودار فينا في سن دارنا دو باز المقارن l'infrastructure et la superstructure. يعني لان الحاجة ماتيريال وكوين لان الحاجة إيماتيريال. Et ما تردكش طاح لوجيك دي شوز تاخذ لك أي لان الأساس لاين لان الماتيريال. الماتيريال ومن بعد ديالنا. ونتفكر كان مزيان اصلي ديالها بارابور لا بريموتي دو لي ماتيريال بارابور او ماتيريال عند طفل الجامعه تاع سيده مع طفل غرباز طفل الجامعه طفل الجامعه لو كان ولاش اين كاين الايين داخل سيتادير لا ريليجيون لو كان ولاش لا ريليجيون ونبنيو على الجامعه غرباز لو كان ولاش لي زونسينيومون هذا يلي ندخلوا غرباز ونبنيو على الاكل دونك مرات كتفهموا عرفتي انك انت ثيازيطك وتملى انت الوادي زوينه تاخذ افيكتيفمون دون لو سونس دو باتريمون تاخذ سي بوكو بلوس باتريمون ايماتيريال دونك سكي لام دو لا سوسيتي ذوينيك زوينه بارابور ا سكي بو اتر ماتيريال مالوريزمون ثورا là dans une situation, dans un monde, c'est beaucoup plus ce qui est matériel qui prime, ce qui est immatériel, il y aura la référence, même l'échelle des valeurs, qui est bien mis de ce temps. Donc, au bien de تجربة كان يدير المولود في الأقديش كيفاش تقول لنا راه كي كان تقول لنا سكيلا هذه السكيلا باسكو تقول مرة نهضر تحت المولود افكتيفمون يكون ديال دونك نوليو نربعو يعني كورا مي ديال المولود ينفل سيمولا اللي مخلفا يخدم افكتيفمون دي وليانكي يخدم تبليسين يخدم تمزقون يخدم تجارب اكسترا دونك ينولو كي مخلف عندي ولا لكن ديال الحوايج تمازيغ في الغرسون يقدش في اللسان بس هو اللي تاول في التخطر هو اللي بلوس سبيسياليست ان ليتيراتور دونك افكتيفمون تاول في ثلاثه مسالتين قرانيين ولا لك تمازيغ تخص ديال المولود يقدش يكسب نطغى يورا راكي سنيتسي لا لينغويستيك ان كيدارسن التكست ليتيرير سنازيغ وكذ الجلوسير غادي ندير الديكسيونير غادي ندير الليكسيك ثلاثه يحرش لاقيين في الروس ديال المولد يقدش ديك السنه غير خاطر يزرع لك ما الا خمس سنين في المزيغ تسعو يحرش يمكن تسدو وسامير تسدو ستيلاو تصفر اميرا تبدو كل زمانيس إلى قاس إفكتيفمون إلى قاس تجارب حيوان القرية في الدين تمازيغ تنافق فيه تسع تجارب تسمى بلا ما جوست افون تجارب ثاني توالونيتو أي غير خاطر إلا كيكون هضر في ديك التجارب إلا ديك الطون مثلا يكون روح غاز كذا روح يضل يبان باللي كاين لو باسي لا لو فيتور دونك تلا افكتيفمون في لا روفيكس ومن بعد افكتيفمون خمس سنين يمكن هتوها لك كاين تفر كان الاخر ثالث التولا حتى نبغى ريزيتو دونك لا ناس يدرسن افكتيفمون المولود يروح النوع الوالد يراك يدرسن يروح يقلب يدرسن يجينا نط تموت العائله ما مخلفين يعني وزارة الرحمة على المغرب يخدم تمو في الجزائر الصحراء يبغض ميم ريزي كانالي دونك إجماد أطاس بضعسن يتحواج إزارة لكن تحواج المزيغ كويس ليكسيك موال النظام يخدم aussi donc un organisme un collectif هي مزينين يقول لي صاريت يسوي في الجزائر لكن دونك يجمع موال اللي نخدم كان قارص موال بدا المولود كان هضر معنا في افتيران بدا المولود ثم عملت
ولكن دونك داينوك يقدرش دا المولود نقدر نمشي بعد داكشي السرقاي خاطر فنان تسكاسيو للنطاس اش كان فوالا كان كسيرو السوسن اف مسكين ولا خدمه داك اللي ما تحاولش في السبلا اذا كان نظر كان يوم تسكيلا طاقين نسميفو الى نظر داك السكيلا داير تسيلي غير مقارن لاسوس وكد غير مقارن لاسيبل خاطر الناس حلوان يراو مزيان نتا لاسوس وين كنا فيها غرام وين لاسيبل دونك الهام ما نالو الحاجه افكتيفمون نزار داك وقال لنا ورا كيفو ديستينا بو طرافاي اللي غير كنين ولا وفن مرات نيوض يخدمني راه فيها عجب الحال بدي يهضر في شبحه مدرس ناس حلوان اي شبحه مدرس افكتيفمون مي لا شبحه كان واحد سوسيال سيفي با خاطر في الهلا كرياسيون افكتيفمون مي قارن هاد لافين ديال الليتيراتور اسمها كنيو اول فقرة c'est-à-dire sans dire que فقرة c'est-à-dire le moins ne veut dire que son sein finalement ديالنا سي براتيكمون لا فين لا ليتيراتور كبير إلى ما تكسب الفولية ما تروح تسمى راح تسوي ما بين السكيلة أتجبوط أتصد الفرنسي ولا مخلفين عارف عربيوني مخلفين سيدي بساني مخلفين أثنتيسيون effectivement تسخن الداتاس l'imagination خاطر effectivement ça permet ولا ما التماشاهات اليوث نتوسا سيتوساتين تسكلا يدان سيتاليف مزامزلو دوبي لا بريستوار يدان الناس كسمي إلا ومدان دان تدان كودس تماشاهات تماشاهات effectivement لا حكاية اليوم الشفا حبوا والمنير كتيرين داخل سلمعوني كتيرين داخل سينزل المنير كتيرين داخل ديز المنير ينسف داخل خاطر تماشاهات ماشي كان شبحة وغنسميه الناس حلوان نعطوني وني كان مي اوسي أين كنير ينزبر أثيد المد سي داخل التماشاهات اليوم يمعون الدنيا ديال داخل تصرف كاع اللي تسيرينا خاطر سي لا فورماسيون لا بيرسوناليتي داخل التماشاهات دونك toute création effectivement toute création de la Sida on doit prendre en considération la cible يعني كنقدرش اذا كنوليو اومي فينالمون غنفك اي خدمه لينا داك الوقت كان هاد الدوره الشطح كان كيستوزل في تسكيله المزيغ زعيم كل الوقت كان كثير نقرا على الفيل نهار ابن خلدون كيفاش نتصف في مزروي ديال السمازيغ تجي قارن ديال القرن 17 يقول fin du 14e siècle, fin du 14e, début du 15e, Nicolas Ibn Khaldun. Il y a des Samazir, des Tamazir, il y a المعون، الكنزة، الدمدياس، التموسني وين مخلفين، لو كان نعطات الجماعة يكون الرجالية، اللي يكتبوا في كدريسان، أيضا ونبدأ نفوياها. زعاسي القرن 17 الوسابي غتصيب على روحها ما شاء تصيب مازال هذه اللي تيستاكين غير هذه الجريمه ولا نعرف جديده نزبر انا في السنه اللي ولكن نعرض نستحدثها فين دي قيمه ما نولي كان تمدياس انه غنشطح الديفيرون جورا كتاب دياس خاطر التمدياس تاعها الى حريشه القران ديال التسكيله المزيغ تسكيلة تمدياس dans un texte, dans une interview فرحة في مزيغ الأولى هناك تمدياس لا بويزي لا بويزي لا شونسون هناك لا بويزي constitue pour nous
le livre dont nous a privé l'histoire. يعني كل تمدياس ذات الرسمي داك شمزوي يعني نقولوا هكا خاصنا نسلو الفن نسلو الفن لا بروميير كريتور الفابيتيك تيفينا لا سمزوي اخر اشو كان دايدود ونوريانا يدلسينوس ونوريانا تسكيلايدس c'était des considérations historiques, on ne va pas refaire l'histoire, mais nous avons donc c'est une région un peu géostratégique très importante et tout, donc il y a des choses qui وفكينا لها من جدودنا يولنا وفكينا لها يوثن تاليث اللهنا وكنا دلهن تيرا دونك نزرع لكن نستخدم في النظام نستخدم في النظام يمكن نارو لسنا وكنا نارو زمنا وكنا نارو فسيرنا دونك نيو دي ديفيرون جيولوجيكال تو ساتني مخلف نسكدا اما مجمعين اما تمدياس اما توليسين اما توليسين encore c'est pratiquement c'est la dernière production ديس كوسنا كاين ولا تفهموا ديال المستنازير ونيال مزوالو هاد ونيال البلاد تاعي il y a eu des rencontres dans des colloques littéraires scientifiques la production littéraire exposition voilà وكان يقدش نقول انا كنت كذا نتذكر موالي بودرار يقول لي هذا تاع الاكسبرس مران دويرون ديال مزوالو استمازيغ لا الوجان مازال قارن ذاك داس في الرومان رشيد عديش في 81 وين ديال مزوالو استمازيغ ما يقول لها ما الا نسلق على شي طاح مزيان سكلانا partir du moment où Adrasagin, Bled il sert les critères d'un roman au sens moderne du terme, donc ils veulent donner la catastrophe où il y a le Tamazir, où il y a le Mzouaro, et évidemment, donc sur l'élève d'expression normale. Donc, il y a quelque chose par rapport à cette nouvelle production littéraire qui est le roman Tamazir. نزرع ذاك النشاط الصبونيال ونيال نتوالو ويعني تنيوران طاقة السن بس حلوان البدائي التي التسليم هذه دونك كل غارة المزيغ ما تفضل أنا ديالو دونك رشيد عديش ما تفضل سعد سعدي ما تفضل عمر مزداد ما تفضل beaucoup ديال يوران اللي كان ديسكوس نبين وكان كان يتساوي ديسكوس نبين ولا باش تقول لنا من ليسونس المزيغ والكل دار كان يوران ديال المزيغ ودار الناس سبو غراز نعم سيس داوي سبو بيزدون ثلاث ديال السنازير معنا دو بارلمون دون توت لي ليتيراتور دون توت لي لونغ اوسي اتفقوا كان يتساوي نطاس تسكيلا c'est des matheux, c'est des scientifiques généralement qui ont facile. Donc, وكان يولدوا كذي لدراو ديالهم لا بليبار ماشي كانوا يعرفوا الفرنسيه. Alors il y a aussi par rapport à la cible وكان ونيجان نيجستمازيا لا بليبار ديك النوارين راهو فرنسيه لا بليبار ديك غران ستاف française et encore on n'a pas de culture de la lecture. Donc effectivement, on y a il ولد dans certaines conditions socio-culturelles, même linguistiques, un peu différentes par rapport aux autres créations. Donc, même وكان يتساعد في اليوم كيتمزوا ليسلف كاينين ثمازيغ ولا تمزويا ليس مازيغ ولا تمزويا alors que ما نهضر في لا ليكتور في الغواري نلقى راس دي ثلاثين كنستخدم دي ثمور الجزائر ما نخمم كلشي طاح ولا تثلاث تمازيغ تيجي تصطوري ولا ثلاثين كنظن تعرفنا فرنسيس تيجي كنساعد كذا هنا انا فاكر اختار
par le monde. Donc, tu vois, la lecture est en régression, tu vas les faire, ou les chansons contemporaines et tout. Mais il faut dire, donc, ça doit être le contraire. أنا كان كيسقس الثمانين ولا شي ولا يسقس ناقين ولا وكان يحمل التمازيغ في غانا ما في البيوت في السنه وكان يشرو صغار بزاف ديال وكان يعرف كيس داوي نقرا في بغو مليون دولار سي 90 ساعه وكان يعرف التمازيغ دونك وكان ils sont des lecteurs potentiels يتمازيغ. Et pour encourager un petit peu donc la lecture et aussi l'édition, نقرا سوف يجيو ديكنا بوكان يحمل لك شي طاح تمازيغ بوكان يعرف تمازيغ تو قال سوف تخاصمي كل يوم دينا ديال يوم c'est un souhait pieux كاين قال سوف كونكوراج دابور الموتور واللي يتسالوا وكذا ديال اللغه ديالو ويدي السفور يدرس اوسي l'éditeur et on peut aussi l'édition de la édition parce que ça il est dans aussi dans le commerce donc il a associé à des discussions de dialogue de ce format mais il y a une grosse manuscrit de ce discours donc c'est toute une problématique effectivement autour de la littérature amazigh et du roman surtout du roman puisque non إذا ما يبث وين يعلن تسكيلة تمازيغ. بون أعتقد كنت كيف مسح حلوان يند لكن ميقولا غادي على وش effectivement وكان يكون يدي في كذا مع مزوالو. عرفت يسوفني بالنسبة مع تزوال effectivement كيسمى تزوال في يقول في كينس ماشي خطأ نديرو ماشي خطأ نديرو مي غير وفي غيمانيو حصة كان في دينا أمثلة من معمري أمثلة من فرعون أمثلة من جاوتتو تحصل لكن سينا نروح أمد معمري لكن سميك شمسنا l'anthropologie سميك شمسنا l'anthropologie معمري c'est tard que j'ai entendu le terrain de l'anthropologie mais خاطر ولا غير كاين ولا الفنان غير شامل les ethnologues الروميين ولا الفنانة surtout الروميين mais voilà لكني faire des manières ولكن je suis juste un objet je ne suis ni acteur ni ni faire des manières je suis un objet c'est un laboratoire les expériences. Donc j'ai décidé, et ça a été وين يجاني وكنا ديك الشمس نرني وكنت ما يقدرش فاياس. Donc on m'a dit c'est à partir de là qu'il a ouvert une porte de l'intérieur pour sa société. زيك تولي ناض كان سي برا تما ولي كان يبغى ناض فيك إذا تسكن يغل اسمي يفكش تربات كاين المعمرين بوليفا اتسيتيرا لين يوث سي داخل تبورت نقطة le plus important c'est que سي داخل يتدليل سي داخل نتمثل سنن مليح في النتيم سنن الكود النيرو سوسيو كولتورال سنن لي سوبتيليتي د لا لونغ فكان ديال ودم احقاني نتمثل سي داخل وثربها تاكي كل يوم معمري يهضر في الاسم شاكر كوز كان rapidement يسمى لا شين كولتوراليست وكان كيقدش كاين غرانو كتبت لي التراويض كتشنو كفتت لي التمازيغ ديال التمازيغ يهضر في الاسم دونك شاكر بيان سور alors إذا تيتسي بوليفا ولادة علي جون طاوس عمروش مولد فرعون دونك عميد معمري إنك cette tradition لا وكان كتشنا كاين غران ستفاد النظام كيدرس النظام mais من فيها مسلم إنك cette tradition est constituée d'hommes et de femmes qui ont su maintenir intact leur racine et l'attachement à leur culture alors qu'ils avaient subi souvent de manière brutale voire autoritaire à travers la colonisation française l'immersion dans un monde, dans une langue qui n'était pas la leur. Et le miracle aura été que cet accident historique, au lieu d'engendrer la classique honte de soi, des situations de domination, le reniement de ses origines,
a au contraire provoqué une brutale prise de conscience de la valeur universelle de la culture dont ont été issus. Chez tous, immédiatement, l'ensemble des instruments intellectuels et des références culturelles acquises à travers l'école française sont devenus de formidables moyens de valorisation, de défense et d'illustration de la langue et de la culture berbère. Donc, effectivement, parce que c'est donc Francis, même donc encore il y aura donc ثلث التيمونات mais هو قال لك يمكن تريد تدرج ولا غادي يثلثني من شباب فرانسيس donc même la culture صار يصل la culture française malgré le poids de l'école malgré le poids de la culture etc زيد دوك سايلنس هذا الشيء بقى فايلنس donc وكي كان الفو مي غير effectivement ولي قال لك ولا مسحوان حس تقسيحوا الفن effectivement تيمات نوايال ثيران اللي تيمسرح تاكي نهضروا ويسخن مراطس بالنيولوجيسم يروح بكل مسافه كان لي زاركايزم يسكفنيت اون بلوس اللي يعجبن ذات صحف ذا سحيفه في مسلايف في الليكسيك في فوالي خاطر الطس هو اللي يروح لتورا غير خاطر il y a d'autres centres d'intérêt. On se fait un dans il y a less كربوالين donc ما إلا أصلا نفرد كترسم ما كيورا مسحوان هذا هذا روح النسيا الكرام يسكوس donc فالمية مسحوان مية ديجا في كتاب سواء كان ديالو تسوى في السينما السلام نزوالو ما ماشي نديرو دارو encore sinon voilà voilà, c'est un petit tableau de la situation littéraire là-dedans qu'on a avec l'internation. تنمية الثانية تفكر مثلا زوف ولا نستثمر. Voilà, تنمية من فكام سامزوف. أول ورون ويسعى نسقسي كيستيون بوزي مسؤولين ولا مسؤولين. Vos questions doivent être normalement les bienvenues. Bien sûr, avec plaisir. Donc,